يكثف هؤلاء المدافعون عن الحريات المدنية في منظمة الخصوصية الدولية بلندن جهودهم للتصدي لمشروع قانون بريطاني يصفه المعارضون له بميثاق التنصت، ويمنح أجهزة الأمن مزيدا من الصلاحيات بالتركيز على التكنولوجيا في محاربة التطرف. ما تعلمناه خلال العامين الماضيين ومنذ كشوفات سنودن هو أن الحكومات تتجسس على كل اتصالاتنا، فهي تمارس القرصنة وتعبث بمعايير التشفير وتسيء استغلال هذه الصلاحيات، والمطالبة بتمديد هذه الصلاحيات أمر خطير ومثير للقلق. قد يكون الأمر خطيرا بالنسبة لهؤلاء، لكن رئيس الوزراء البريطاني تعهد بتمرير مشروع قانون بيانات الاتصالات إذا ما أعيد انتخابه في مايو المقبل، لاعتقاده بأنه سيساهم في منع حدوث هجمات على غرار هجوم باريس. المفارقة أن رئيس الوزراء البريطاني الذي رفع صوته بحماية الديمقراطية وحرية التعبير لا سيما بعد أحداث باريس يصر على سحب هذه الحريات من الأفراد بدعوى حماية الأمن القومي. فميثاق التنصت أو التجسس هذا كما يصفه منتقدوه سيجبر مزودي خدمات الإنترنت والهاتف المحمول على تخزين سجلات تصفح كل مستخدم للإنترنت، بما في ذلك شبكات التواصل الاجتماعي ومراسلات البريد الإلكتروني والمكالمات الهاتفية وحتى ألعاب الإنترنت. يأتي هذا بينما يتوقع أن تتم المصادقة على مشروع قانون آخر لمحاربة ما يسمى بالإرهاب، وهو الآخر مثير للجدل لأنه يسمح بسحب جوازات سفر من يعودون من مناطق النزاع ويحرض الجامعات على التنصت على الطلبة. مينا حربلو، الجزيرة، لندن. ما تعلمناه خلال العامين الماضيين ومنذ كشوفات سنودن هو أن الحكومات تتجسس على كل اتصالاتنا، فهي تمارس القرصنة وتعبث بمعايير التشفير وتسيء استغلال هذه الصلاحيات، والمطالبة بتمديد هذه الصلاحيات أمر خطير ومثير للقلق. قد يكون الأمر خطيرا بالنسبة لهؤلاء، لكن رئيس الوزراء البريطاني تعهد بتمرير مشروع قانون بيانات الاتصالات إذا ما أعيد انتخابه في مايو المقبل، لاعتقاده بأنه سيساهم في منع حدوث هجمات على غرار هجوم باريس. المفارقة أن رئيس الوزراء البريطاني الذي رفع صوته بحماية الديمقراطية وحرية التعبير لا سيما بعد أحداث باريس يصر على سحب هذه الحريات من الأفراد بدعوى حماية الأمن القومي. فميثاق التنصت أو التجسس هذا كما يصفه منتقدوه سيجبر مزودي خدمات الإنترنت والهاتف المحمول على تخزين سجلات تصفح كل مستخدم للإنترنت، بما في ذلك شبكات التواصل الاجتماعي ومراسلات البريد الإلكتروني والمكالمات الهاتفية وحتى ألعاب الإنترنت. يأتي هذا بينما يتوقع أن تتم المصادقة على مشروع قانون آخر لمحاربة ما يسمى بالإرهاب، وهو الآخر مثير للجدل لأنه يسمح بسحب جوازات سفر من يعودون من مناطق النزاع ويحرض الجامعات على التنصت على الطلبة.